السلام عليكم. تكلمنا في الحلقات السابقة زي ما انتم شايفين كيف تربط موقعك الإلكتروني ببعض الأكواد اللي ممكن تفيدك في إحصائيات الموقع والزوار. اليوم رح نتكلم عن موضوع مختلف قليلا، لكن برضو يهمك لو عندك تجارة إلكترونية ومنتجات تبيعها في النت. رح نتكلم اليوم كيف تعمل متجر في فيسبوك وإنستغرام، وكيف تخلي المنتجات اللي موجودة في موقعك تظهر في هذه المتجرين. يعني باختصار، يصبح عندك صفحة الانستغرام بهذا الشكل. في حساب الانستغرام حيكون في شيء اسمه فيو شوب أو استعراض المتجر، وبرضه تقدر تربط منتجاتك هذه عن طريق روابط. تضغط، إذا العميل ضغط على الرابط اللي في البوست ياخذه مباشرة لموقعك ويشتري من موقعك، أو حتى يشتري عن طريق الانستغرام. عشان نحقق هذا الشيء اليوم راح نتكلم عن إنشاء متجر فيسبوك وإضافة شيء يسمى الكتالوج أو الانفنتوري المخزون، وكيف تضيف منتجات لهذا المخزون أو الكتالوج الانفنتوري، واعتماد المتجر من قبل إدارة فيسبوك، واستعراض المتجر والمنتجات، وربط منشور انستغرام بمنتجات المتجر. تابع معنا التطبيق العملي. في البداية لازم يكون عندك حساب في business.facebook.com. تدخل على هذا الحساب أو حساب إدارة أعمال فيسبوك، وتدخل على الكاتالوج مانجر، ومن هنا تقدر أول خطوة تضيف الشوب أو المتجر الخاص فيك. زي ما انتم شايفين هنا في اليمين، لو انت عندك المتجر في شوبيفاي او واحدة من المواقع الشهيرة، ممكن تربطه بشكل مباشر مع متجر فيسبوك وانستغرام، بحيث لو ضفت المنتجات في متجرك راح تظهر هنا مباشرة. لكن الطريقة اللي احنا راح نتبعها اليوم انه راح نضيف المنتجات في المتجر الفيسبوك والانستغرام، وليس عن طريق الموقع. تضغط نيكست، هتختار طريقة البيع، هل حتكون عن طريق موقعك انت او عن طريق فيسبوك انستغرام او عن طريق المسجات. احنا اخترناه عن طريق الموقع. تختار صفحة الفيسبوك والحساب، ومن ثم تدخل ايميل. هذا الايميل راح يكون في حساب البزنس فيسبوك، البزنس مانجر. بعدين هنا تختار كتالوج لو انت انشأته قبل كذا، او تنشئ كتالوج جديد. حالتنا راح ننشئ كتالوج جديد، نعطيه اسم. هذا الكتالوج حيكون هو المخزن اللي حتخزن فيه منتجاتك، وتعطيه رابط الموقع الإلكتروني. سابقا كان يمديك تعمل المتجر بدون ما يكون عندك دومين أو موقع إلكتروني، لكن الآن من حوالي شهر غيروا سياستهم في فيسبوك. توافق على الشروط والأحكام، سبميت. الآن إحنا أنهينا خطوة تقديم طلب إنشاء متجر، وأنشأنا كتالوج. طبعا واحدة من الأشياء المهمة جدا عشان تقدر تعمل الاكسرسايز اللي حنعمله اليوم، لازم تعمل فيريفيكيشن للدومين عن طريق البزنس مانجر أو مركز إدارة أعمال فيسبوك. هتروح تضيف الدومين الخاص فيك، هيطلع لك هذا الكود، تاخده وتروح للاستضافة عندك، عفوا المكان اللي انت بتدير فيه الدومين تبعك، وتروح عند الدي ان اس ريكورد، تعمل إضافة لريكورد جديد من نوع تكست. هذه الخطوة تحتاج تقريبا يومين أو 3 أيام حتى الفيسبوك يقدر يتعرف إنك أنت أضفتها بشكل صحيح. طيب، هنروح لإنستغرام من التطبيق، طبعا من الموبايل. زي ما انتم شايفين إنه الآن الحساب يتم مراجعته من إدارة فيسبوك بالنسبة لطلب إنشاء المتجر. وصلني إيميل إنه تم الموافقة على إنشاء المتجر. الآن راح ندخل على إضافة المنتجات، وراح أستخدم schedule feed، يعني راح أعطيه رابط لملف، عفوا راح أستخدم جوجل شيتس، وبالتالي بنعطيه رابط لملف إكسل في الجوجل. هذا الملف زي ما شفنا في فيديوهات سابقة كيف تضيف منتجاتك في
في جوجل شوب، الرابط فوق. هذا الملف بتحط فيه نفس المنتجات بنفس الصيغة، وبتاخذ الرابط من هناك بتدخله هنا الفيسبوك. فيسبوك يسحب المنتجات بشكل دوري وتفاصيلها وصور المنتجات والكميات. نروح على ملف الإكسل. إذا أخذنا الرابط بهذه الطريقة ما راح يشتغل معنا زي ما أنتم شايفين. نرجع لجوجل درايف، نعمل مشاركة، وبرضو لو نسخنا الرابط بشكل مباشر ما راح يشتغل معنا. أنا تعمدت إني أعمل هذه الأخطاء عشان التفاصيل هذه راح تهمكم في التطبيق العملي. يقول لك إنه ما عنده صلاحية يدخل على هذا الملف. نرجع هنا تاني ونضغط على تغيير الإذن بالسماح وننسخ الرابط من جديد، نحطه هنا، نحدد له جدول اللي هو حيسحب بيانات المنتجات من هذاك الملف. أنا خليتها كل أسبوع، ونغير العملة ونعطي اسم لهذا الفيد. بعد حوالي دقيقة أو دقيقتين بحسب عدد المنتجات الموجودة في الملف راح يطلع لك ريبورت إيش اللي توافق عليه وإيش اللي اترفض. زي ما انتم شايفين في منتج واحد أضفته، في مشكلة يقول لك إنه ما في حقل الكونديشن في ملف الإكسل. هرجع على ملف الإكسل وأضيف الحقل. الكونديشن هو الحقل اللي بيوضح إنه هو مستخدم أو جديد. أخزن، أرجع تاني للبزنس مانجر وأطلب منه يعمل أبلود مرة تانية، يحاول يسحب البيانات مرة أخرى من ملف الجوجل. زي ما انتم شايفين one product updated or added، يعني تم إضافة منتج. تقدر طبعا تستعرض المنتجات اللي تم إضافتها الآن. طبعا هذه إحدى الطرق لإضافة المنتجات، ممكن تضيفها بعدة طرق أخرى ممكن نغطيها في فيديوهات قادمة إن شاء الله. هذا المنتج اللي أضفناه الآن، زي ما انتم شايفين هذا صورة المنتج. لو ضغطنا على الرابط اللي حيودينا للموقع نقدر نعدل شوية أشياء من هنا زي العملة وغيره. الآن لو نروح نشوف الشوب، زي ما انتم شايفين inactive، لكن المنتجات activated، يعني المنتجات اللي أضفناها تم الموافقة عليها. الآن بعد مرور فترة زمنية معينة تم الموافقة على المتجر زي ما شفتوا في الإيميل. نقدر نغير شكل المتجر، نغير الألوان، نستعرضه. طبعا أي تعديل حتعمله هنا بعد ما تخلص هذا التعديل لازم تعمل publish updates، وبرضه حتاخذ شوية وقت عشان تاخذ الموافقة عليها. زي ما انتم شايفين قنوات البيع انستغرام وفيسبوك. الآن لو دخلنا على انستغرام من التطبيق، رحنا لسيتنجز، بعدين بزنس، ورحنا لشوبينج، هنشوف الكتالوج اللي أنشأناه هناك المخزون. زي ما انتم شايفين هذا المنتج اللي تم إضافته مع السعر، وكل منتج فيه رابط لو ضغطت عليه حيوديك للموقع على صفحة هذا المنتج. كيف نستفيد منها؟ ممكن الآن نضيف منشور جديد ونضغط على Tag Product ونختار البرودكت اللي احنا الآن بنعمل منشور عنه، بحيث لو أي زائر لصفحتك في الانستغرام عجبه هذا البرودكت يضغط عليه ويشوف سعره وتفاصيله، والرابط حيوديه حياخده لموقعك الإلكتروني لصفحة هذا المنتج. برضو لو عندنا منشورات قديمة، بوست قديم، ممكن نضغط عليه تعديل، ومن ثم نضغط على تاج ونختار تاج برودكتس، وبنفس الطريقة نختار المنتج اللي نربطه مع هذا البوست.
أتمنى يكون عجبكم الفيديو. اضغط علامة الإعجاب وشاركوا لتعم الفائدة. شكرا للمتابعة.